أسيدي نعطيك الشرف باش تقرأ هذه المراسلة اللي فيها ربما هي مراسلة مخيطة قانونيا كما نقولوا. مخدومة من طرف لافوكا تاعو باين. لا يقول له بلي ما كانش يجاوبوا اكسيتيرا يقول له فيها فيليب دياز باللي الأمر راهو تعطل في الأشهر الأخيرة ما بينه وما بين الوكالة الجزائرية للإشعاع الثقافي، وباللي ربما الوكالة أخلت ببعض بنود الاتفاقية المتعلقة بتحويلات أخرى لفيليب دياز في لوس أنجلوس. عندي وثيقة أخرى اللي كانت قبل هذه اللي هي رسالة مصطفى أوريف لفيليب دياز، يقول له فيها بلي الأمر قادر يتعطل شوية نظرا لبعض الاعتبارات. اقرأ شوية سليم بعض المقاطع. قال له فوالا vous restez ce jour comme prévu l'annexe B la facture Rex Glancy pour un montant de $152 900 et les charges sociales du scénariste pour un montant de $41 250. Vous m'avez demandé de vous confirmer par lettre datée du 17 mai 2014 que j'acceptais de repousser la date de paiement du 18 mai pour deux montants. J'ai accepté de faire cette lettre précisant bien que cela ne remettrait pas en cause l'accord transactionnel sous réserve que vous rédigiez les deux factures des réceptions de documents. Il y a une chose importante justement. لا parce que أنا موريمي كاع مغلق كاع. قالوا هنايا قالوا dans des conditions je vous prie de bien vouloir considérer la présente comme une mise en demeure de nous régler les 10 sommes ce week-end au plus tard le 9 juin 2014 date la valeur SWIFT. لا مازال كلمة مهمة جدا. قالوا comme vous le savez l'ambassadeur des États-Unis à Alger a suivi le dossier depuis le début de nos problèmes et sans réponse positive de votre part je me verrai dans l'obligation de saisir de cette nouvelle difficulté. فيليب دياز هنا يقول باللي الملف كان عند تسير فيه الولاية تسير فيه السفارة تتابع فيه سفارة الولايات المتحدة هنا في الجزائر كأنه تهديد ضمني. لا دبلوماسي. لكن سؤال يطرح يا رشدي والاخوه المشاهدين يعني ربما يطرحوا السؤال كيف تحدد الارقام؟ كيف تحدد الاسعار؟ كيف تحدد الاجور؟ يعني 150,000 و15000 و17 مليون واش هي البرامج؟ هل هناك هذاك هو لو برودكتور جو بونس هذه البطاقه التقنيه تكون هو البرودكتور هو اللي يمد لي دوفي. كاين برامج كاين معيار دولي باش السيناريست الاعباء التجاريه الاعباء الاجتماعيه تاع السيناريست توصل شحال 15,000 ولا دولار؟ كاين معيار؟ لا يعني معايير معروفه مثلا الاعباء الاجتماعيه معروفه في العالم. مثلا في فرنسا عارفين شحال مثلا الاعباء، عارفين مثلا شحال اليرجي، عارفين امور كثيره، لكن المبالغ في حد ذاتها هذه سي نيغوسيابل. حتى وإذا ولكن تجي كلها في بطاقة تقنية قبل المشروع. يعني حتى وإذا كانت نيغوسيابل كما راك تقول نزيه، لكن كاين أمور مش معقولة خصوصا في الجانب الجزائري المنتج المنفذ في الجزائر. مثلا لما تكون عندي ورقة كما هذه تتعلق بورقة ريبيراج، يعني واحد راح يشوف فقط المناظر أو المشاهد أو الأماكن اللي يكون فيها هذه عملية تصوير. يعني بالعجب إذا راح شاف 10 أماكن 20 مثلا مكان. اعطيني رقم فيصل. شحال عندك؟ شحال لو كان يقول لك روح دير لنا روبيراج نتاع فيلم الامن؟ او سليم مخرج يعرف خير مني. 100 مليون 200 ما تفوتش. هذه الوثيقه اللي موقعه من شركه ليث ميديا المنتج المنفذ لهذا المشروع ادت في الروبيراج فقط مليار و170 مليون سنتيم فقط من اجل انه يشوفوا بعض الاماكن المتعلقه بالتصوير. هنا ما توليش ارقام متعلقه بافلام صعب بالك هنا لو ديتاي ما كانش رشدي لو ديتاي ما كانش ولازم تفصيل. ما نظن بلي كيقولوا روبيراج سافو دير روبيراج اون فرونس روبيراج اون سيري روبيراج بالك في بلدان اخرى. كيقولوا روبيراج سافو دير تقعد سمانه فيها لي ريستوراسيون ايبرجمون توصل مليار منطقي مليار ما تحققش مليار لانه الوقت ما بقاش بزاف. سينو الارقام اللي راهي عندنا هنايا رشدي لو كان نفصلوا فيها عندنا ما نتاسفوا وعندنا ما نزعفوا وعندنا ما نضحكوا. هذوك مليار و100 قيس الكوطه تاع الفضاتيك باش دير فيلم. سليم لا فاكتور هذه تاع الفاتوره المؤرخه ب 23 سبتمبر 2013 ما تحددش ما حددش. هي المبدا يقول سوريا ولا فرنسا ولا المانيا ولا دوله يعني الفتره تاع التيراج يعني تاع التصوير شحال دامت 5 ايام اسبوع شهر
ويعطيك كل الاعباء باش توصل للرقم هذا. هذا رقم اجمالي ما فيه فاكتور جلوبال. كما قلت لك فيصل انا معها بطاقه مرفقه ممكن لا فاتوره تكون ما حتى اشاره. 9 مليار سي كومام اكزاجيري. لا فيصل سليم انا اعطيت فقط مثال لانه كان نفصل في كثير من الارقام اللي هنايا راح نديو وقت كثير. مازال ما بديناش، هنا مازال ما بداش، راح نشوفوا الاماكن بمليار و100. هذه قبل التصوير. وانا كنت قلت في بدايه الحلقه انه ما صرف على هذا الفيلم واللي ما دارت منه حتى صوره لحد الان هو 174 مليار سنتيم. يعني قرار التوقيف في 2014 انقذ الجزائر تبقى من او اموال الشعب من فقط رشدي باش على المبلغ هذا. انت درت عمليه تحويل ولا لا ما درتش عمليه تحويل. ما درتش تحويل. هذا المبلغ اللي موجود في الوثائق اللي عندنا يقول باللي ما صرف فعلا يعني. لا يعني كان بالاورو او الدولار وانت حولته ولا مبلغ 174؟ المبلغ اللي صرف في الجزائر فقط 174 مليار. لا لانه معلوماتي انا مازال في خزينه لارك الان ما يعادل 50 مليار يعني معناها يعني صرف 150 مليار. ممكن كان هذا الفرق اللي تاع 20 هذا و24 هو لما انخفض الدينار. فلما نعمل التحويل الان الفرق بين الان وسنه 2013 و14 بدايه 2014 نظن الفارق هو هذا. لانه انا عارف بانه الان في خزينه الوكاله الجزائريه للاشعاع الثقافي المتبقي من المبلغ الاجمالي اللي وضع تحت تصرف الوكاله بقى 50 مليار. يعني نؤكد انه خرج من الوكاله الوطنيه للاشعاع الثقافي او الوكاله الجزائريه للاشعاع الثقافي اكثر من 150 مليار. نعم هذه قالها وزير القطاع يعني السنه الماضيه قال لك 150 مليار. نزيد سؤال مباشر يعني هل تعتبر 150 مليار سنتيم كخساره؟ لا هذا شوف اللي نتكلموا فيه ممكن في الجزء الاخير من البرنامج. الخساره نعم لانه الفيلم لم يصور نقدروا نعتبره خساره. ولكن سؤالك لو يكون هل ممكن التدارك هذا وايجاد ميزانيه بدون اللجوء الى لانتاج هذا الفيلم؟ يعني اذا كان فعلا نتحداو كقطاع نتكلم وكمخرجين وكمنتجين جزائريين نعم فيه وسائل كيفاش ممكن نداركوا من خلال ما صرف. لانه لما نتكلم 150 مليار ماهيش فقط هذه الفواتير اللي مشات وخرجت وممكن دي سالير. لا كاين لي زاكسيسوار اللي موجودين الان في العاشور. كاين دي زاكسيسوار اللي موجودين الان في مارسيليا في فرنسا. وعلى لايت ميديا انا كلمته لما كنت في الاخر قلت له تكلمنا باش يعاود يجيب هذا نعم موجودين الان في مارسيليا دي زاكسيسوار اللي ممكن يتريكوبيراو ثم يدخلوا في جرد عام ومبلغهم يعني محترم. علاش هم قاعدين في الان تجهيزات مثلا فيه ورشه تاع خياطه، فيه ورشه تاع نجاره. كل الالات جات من الخارج. هذه كلها هذا المبلغ يدخل في هذا 150 مليار ممكن استغلالها الان لاستعاده مبلغ محترم اللي ممكن من خلاله نعاودوا فيلم الامير عبد القادر. في النهايه يعني ليزاكسيسوار في مارسيل على ما استرجعتش مش عارف انا لانه انا في ذلك الوقت يعني ما كانش مطلوب مني اني نسير. ما كنتش نسير في هذا العمل. ولكن كمبادره كلمت يعني المسؤول على لايت ميديا اللي هو سي ياسين لالوي وممكن انه يسمع فينا ونحيوه وطلبنا استرجاع هذه الزاكسيسوار اللي موجودين بالخارج. لما لا نسترجعها ووضعها في العاشور؟ علما انه انا قلت لك حتى العاشور الان ليس ملك لم يكن ملك للارك ولا ملك لوزاره الثقافه. كان المطلب الاول هو انه تصبح لارك يتم تحويل العاشور الى ملكيه سواء للارك او لوزاره الثقافه حتى نقدر نستغلها في قادم الايام في حولها الى مركز التسليه. شويه باب يفوت وشويه هذا هو التساؤل يعني. فيصل عندك ورقه مهمه رمي بين يديك. نعم الورقه هذه يعني جزء من العقد يعطي تفاصيل حول هذه الورقه هذه اللي يعرفوا العقد. هذه ربما يقولوا كلون دوي الناس اللي شافوا الكونترا يعرفوا ايش معناتها الورقه ال11 الرقم 11 اللي هي ورقه مهمه متعلقه بتفاصيل مهمه في العقد. اقراها لنا فيصل الله يخليك. هذه الجزء الاول تحدث عن الديبو ليغال يعني هذا شيء قانوني. ثم يعني الفيزا ديكسبلوطاسيون يعني رخصه الاستغلال تاع القانون 17 فبراير 2011 متعلق بالسينما. يعني هناك اشاره للقانون. ثم هناك الماده 16 اللي تحدث على الفينانسمون يعني تمويل الفيلم. تقول باللي الوكاله الجزائريه للاشعاع الثقافي ارك تشارك ب 75% من البيجي اللي تحدثنا عليه في الاول يعني 40 مليون اورو. والطرف الامريكي يشارك بنسبه 25% اللي هو 10 ملايين اورو. تقريبا 10 ملايين دولار 10 ملايين اورو. نعم هذا هو يعني يعطي تفاصيل يعني ميزانيه الفيلم ما تتوقفش عند 40 مليون اورو وانما تصل الى
50 مليون اورو. هذا ال 10 ملايين اللي مطالب بها المنتج المنفذ لهذا العمل اللي هو فيليب دياز، وش محلها من الاعراب نزيف؟ ما نقدرش نتكلم لك على الحاله هذه بالذات، لكن هذا لما يكون شراكه ما بين شراكه مثلا ما بين دوبوات، كاين هنا المؤسسه اللي هنا اللي تابع فوالا، يكون ان كوبروديكتور اللي يشارك معك في الانتاج، يكون فيه تقاسم للاعباء. انت عليك 75% حسب ما جاء في هذا الارك 75 الارك 75%، والمؤسسه فيليب دياز 25%. ولكن طريقه سيرها هي اللي مش عارف الا مذكوره في مش مذكوره، لانه المفروض تتحط. نعطيك مثال، مثلا الافلام اللي انتجت، مثلا الافلام الذاكره اللي انتجت بالشراكه ما بين مركز البحث في حركه نوفمبر التابع لوزاره المجاهدين والارك، كانت تمشي بالتوازي. مثلا لما توضع الوكاله 3 ملاير سنتيم يعني تفرسيها المنتج المنفذ، وزاره المجاهدين ايضا من خلال هذا المركز تفرسي ايضا 3 ملاير سنتيم، كانت تمشي بالتوازي. هل كان نفس الشيء بالنسبه ل يعني لعمليه التحويلات اللي تمت؟ هل كان فيليب دياز ايضا يضع امواله ويعطي الدلائل كيفاش وضع هذه الاموال وين وضعها، ويقدم التبريرات؟ نعم، الحديث عن المحاسبه. سليم في هذا المعطى تفضل. النقطة هذه اللي قالها نزيل أنا تفصيل بسيط ولكنه هام. رشدي 75% تاع البيجي يعني حوالي 30 مليون دولار. فيه النقطة الأولى أنا مونطون دو 17 مليون دولار يعني 17 مليون دولار تحول إلى سينما ليبر ستوديو يعني شركة دياز أو سا كاليتي دو بروجيكتور إكزيكوتيف يعني منتج منفذ. وكاين مونطون واحد آخر يعني مبلغ آخر يقول فيه 12 مليون دو دولار بايابل ان دينار الجيريان بالدينار الجزائري لحاجيات المتعلقه بالتصوير داخل الجزائر. ثم 25% اللي بقات يعني 25 حوالي 10 مليون دولار قول سي لو مونطون جلوبال دو كو دو لا برودكسيون دو فيلم، يعني هذا الاجمال تاع الانتاج الفيلم. يعني واش المونطون يعني السؤال اللي بسيط 10 ملايين انتاج الفيلم و17 مليون اللي تعطى للشركه وين تدخل؟ مش محدد هنا يعني تحول الى المنتج المنفذ. يعني كان المنتج المنفذ يدي دراهم ويزيد نفس المنتج المنفذ يدي اموال. المشكل هو اذا سي لي برودكتور اكزيكوتيف علاش ياخذ دراهم على لافونس؟ هذا هو المشكل. برودكتور يبرو اون طرونش. انا كنت ننتظر هنا باش يكون تقسيم كيفيه تقسيم التمويل ولا التحويل. مثلا هذه 75% اللي هي 17 مليون اللي كانت تتحول كيفاش مقسمه مثلا 2 مليون مثلا قبل لمباشره الانجاز، ثم مثلا لما يمشي الفيلم مثلا التصوير 50% قال تزيد مثلا 10 او 20 او 30%. ثم الامر مقسم سينا بن رمضان على النحو التالي مقسم 30% قبل اسبوع من بدايه الانتاج، بعد اسبوع من بدايه التصوير 30% اخرى تصب في حساب الشركه المنتجة المنفذة، يعني بعد 6 أشهر من البداية في المشروع تكون 20% الأخرى وال10% فقط مع نهاية أو تسليم الفيلم. وفيه يبدو لي مش عارف، ممكن المختصين لي ممكن يبدو لي في خطأ ثاني، أنه من عمرنا ولا نحدد مثلا بالمدة، نحدد بنسبة التقدم في التصوير، لأنه هنا تقول يتكلموا على 6 شهور بعد 6 شهور ولا بعد 6 شهور وأنت ما عملت ولا شيء، أنا تقدر تجي تحاسبني هاي مرت 6 شهور. لكن سؤال مهم سليم، نتكلم على نسبة التقدم. هدرنا في بداية الحلقة على أرقام مهمة. فيليب دياز المنتج اللي المنفذ لهذا العمل المقر الرسمي في لوس أنجلوس وصلته 2 مليون فاصل 650 ألف دولار. هذا المال اللي وصلوا من حقه والله لا، لأنه في النهاية هو يقول باللي أنايا درت خدمتي، جيت للجزائر، استهلكت وقتي، ناسي ثاني كانوا معايا حاضرين، انتم اللي حبستوا المشروع، السلام عليكم. أنا ما شفتش الكونترا واش كاين فيه، لكن سكي سور على حسب لي دوكيومون اللي وريتنا وضربنا عليهم طلا سي كو فيليب دياز il a bien verrouillé son contrat, c'est-à-dire غلقها مليح حفظوا مليح. على بالك لي زاميريكان سي لي روا تاع لي كونترا دو سينما، على بالك سي لي زافوكا لي بلو غران افوكا سي لي زافوكا تاع هوليوود مختصين. هنايا حب يدي الماكسيموم دارجون قبل ما يبدا التورناج. هذه هي لارناك. جو بونس كو سي سا المشكل سي كو غير حبس التورناج هو ديجا خدا دراهمو. ومام جو بونس كو مام راح لوس انجلوس ولا راح لباريس ما عاودش ولا، ستادير سو بونوم il était même pas présent sur le sol algérien qui demande دراهمو. دونك عملية تحويلات، عملية تحويل، ستادير راهو قاعد في دارو ويستنى يديروا له الدراهم باش يزيد
يدوموندي اونكور دوتر ترونش سا سي فريمون موفيز هنا سي موفيز جيستيون تاع عندي ملاحظه ايضا انا حيلت هذا الشخص اللي هو دياز بالاضافه لشيء اللي قالوا سليم بالنسبه ايضا لل 25% اللي خذاها هو في الانتاج. اولا ماشي موضحه كيف هذا 25% وين راح يوضعها، يعني لو مونطون جلوبال، ولكن وين راح يوضعها ماهيش موضحه. يعني كان ممكن انه يتم الانتاج بال 75% فقط. نزيح لا نعدوك، لا لكن نقول لك فقط انه نيته وين كانت رايحه. نيته كانت رايحه للتوزيع. هو كان عارف انه فيلم كبير حول شخصيه مثل الامير عبد القادر كانت راح توزع بشكل جيد خاصه في امريكا، وبالتالي كان يخمم في العائدات، لانه 25% اذا كانت عنده في الانتاج راح تكون عنده ايضا 25% من كل العائدات، وبالتالي معناها خذا في البدايه وكان راح ياخذ ايضا في النهايه لو انجز الفيلم. صحيح نزيم، لانه ما بقاش معنا وقت كثير فيصل للاسف. تفضل. الملف ثقيل، والاوراق والوثائق اللي بحوزتنا ايضا كثيره. نعدكم انتم مشاهدينا الكرام وحتى الحاضرين معنا. بس نزيد كلمه اذا سمحت، انه فيليب دياس الان ويشتغل مع الصينيين لانجاز فيلم جديده. ارناك جديده. فيلم على من؟ يا جماعه الصينيين شوفوا الوثائق كانت صورته. لو سمحتني في عجاله، تحدث سليم على تحضير يعني العقد، يعني الكونترا يتحضر من قبل المحامين. ما كانش احنا ضعف بالجانب الجزائري في تحضير؟ هذا مفروغ منها، قدرنا فيها يعني واضح. كل الوثائق حتى في العقود الجايه، يعني لي كوبرودكسيون سي تري لور، لازم لنا دي جوريست اللي مختصين في كل الوثائق اللي كشفناها واللي راح نكشفها في الايام القادمه ايضا تقول باللي كان هناك سوء تسيير لهذا الملف، وكان هناك تسيير كارثي، مش فقط سوء تسيير لهذا الملف، اموال كبيره راحت في هذا الملف. كنا نامل ان نطرح لكم جميع هذه الوثائق ونفصلها بالنقاش، لكن نعدكم انه في الحلقات القادمه وحتى في منابر أخرى على الشروق الإخبارية راح تكون هذه الملفات مفصلة مع ضيوفنا وضيوف آخرين لديهم ما يقولون حول هذا الملف. ملف فيلم الأمير عبد القادر طرحناه اليوم في الثقافة والناس، وسنطرحه أيضا لاحقا بوثائق أخرى ترقبوها، لكن للأسف اليوم خلاص معنا الوقت. مشاهدينا الكرام، ألقوا بالوثائق إلى الشارع يحتضنها الناس. السلام عليكم.